عليكم. اليوم غادي ندير لكم une astuce comme comment on peut présenter un cadeau هكاك pour un nouveau-né تاع naissance تاع نفاس بواحد الطريقه راهم يديروها بزاف لي فرونسي وسهله وبريزونطابل. après chacun son choix. انا عجبتني هذه الفكره وبغيت نبارطاجيها معكم. l'essentiel on a besoin quoi, on a besoin des cartons هكاك. هذا الكارطون راني قطعته غون غير بمقله قلبتها كبيره طاجين بليتو كبير قلبته وتراسيت به هذا الديامتر ودرت زوج، واحد كبير وواحد صغير. الكبير ديجا جي لي بريباري هكاك باش نربح الوقت. دوك بقى الصغير اون بيزوان اوسي هذا الكارط، هذا بابي ولا بلاستيك ولا الومنيوم ولا كوم فو فولي. انا درت هذا كان عندي. قطعت ان رون ان سيركل بلو غران، مش عارفه الله يبان، ان سيركل بلو غران ها ولا، ودرت له لاكول منا ها ولا جو لي فيكسي، ودرت لا ميم شوز بور لو بلو غران. هذا لو بلو بتي خاطر لو بلو غران خدمته باش نربح الوقت. دروك هنا غندير لاكول وغادي نابليكي ها ولا ان ديام واحد ها ولا هذا بابي واحد اخر ها ولا نابليكي سورتو لو تو. غادي ندير لاكول ونعاود نولي ها ولا درت لاكول تسمى راهم بروتيجي منا ومنا. دونك غادي نبدا في لا فاصون كيفاش غادي ندير. انا بوزوا هكاك ان فيل غير نيمبورط خاطر غادي نقلعه من بعديها غادي نقيسه هذا ما يسحقاش ونقبض لو تور تاع لو رون ها هكاك ابوبري. هذا شويه يتكسل غادي نصغر على لو رون وندير هنا ان نو. ندير هنا ان نو ها ولا هكاك باسكو هذا شويه سي الاستيك. كلي دروك هاد لو رون اللي خدمته غادي نقيسه هذا ابخي. هاد لو رون اللي خدمته بلي بتي على هاد لابارتي. من بعدها نقبض هاد لي كوش نديرهم بهاد لا فاصون هكاك. الا واحد يعاونني بهاد لا فاصون حتى او الياتوار. من بعدها غادي ننظمهم حتى كي نشد لو رون شده بيان غادي نخدمها ونعاود نجي. دروك ها ولا لو رون راني ماراش لاصقت تحتها في البلاطو. قبضت لو رون درت هادو باسكو ما عنديش بزاف لي كوش. نقبض لا كوش ونلويها نعاود ندخلها دو فاصون ننظمهم كاع لا ميم شوز هكاك. نقبض لا كوش هكا لو تورن هكا ندورها بهاد لا فاصون وننظمهم نقعد نسقم فيهم كاع لو تورن. سي با كالكو شوز واعره مي سا برون ان بتي بو طون سينون كون يكونوا هكاك زوج ولا سي بيان. En plus à la fin vous voyez le résultat inchallah. À tout de suite, je le fais tout ça après je reviens. Après quand j'ai fini هذا donc هذاك لو فيل غادي نقيسه ها ولا هذاك لو فيل غادي نقيسه غادي نقلعه و جو جيت مي مامشي يبانو بلي بيان سيغي. دونك غادي نقبض ان روبون n'importe un décoration. C'est la décoration, c'est à nous à choisir qu'est-ce qu'on veut. Après نقبض الغيبون je le serre bien. Je fais un nœud. Après le nœud كبرته هنا mais je peux le faire هكاك باش نصغره نعقده. après avec un ciseau حنقص هنا. après نقلع هذاك لو فيل ها ولا هذاك اللي عقدته جي با بيزوان ونحكم. و après نجم نزيد كالكو ديكوراسيون دي فلور. انا غنديرها سامبل ما غاديش ندير. جو فو مونطر مازال ما كملش نورمالمون. سي سا
normalement. Donc on zide le cadeau et je vous montre comment le résultat. Après غادي نزيد هاد les deux bâtons, c'est des تاع les brochettes, نلصقهم n'importe quelle place هكاك en parallèle. Hein. Et غادي ندير فيهم le nom de bébé وندير فيهم un fil هنا نلصقه وندير فيهم le nom de bébé. Après ندير هنا le cadeau, je le filme avec un film avec papier cellophane et avant le film cellophane je vous montre. Après on va filmer. عاود جبت هادو ان بابي درت فيه اسم تاع البيبي ونقبض لاكول ونلصقها هنا في لو فيل هذا درتها فيل هكاك ونلصق هنا لو برينون. ابري قلت لكم ندير هنا الكادو دوك نديره ونلصق هنا لو برينون ولا نجم نزيد لاكول هنا باش يتفيكسا بيان. فوالا الريزولتا هذه هي. مي ابري pour la décoration هنا on peut rajouter des fleurs نجمو اي حاجه نزيدوها. دونك انا غادي نفيلمي ونوريكم كيفاش تنجموا باغ اكزومبل صح هاد لا فلور نسقموها. ها فوالا كيفاش يجي البريزونطاسيون تاعه. يجي كوم اون تارت كوم بيس مونتي ويقدو يدو هكا كوم كادو. هنا الكادو ديري شا بغيتي دودون ولا باغ اكزومبل سي فوزافي باغ اكزومبل هكا دي فيتمون اون توني ولا. مي زعما سي la présentation elle est un peu différente par rapport تدي فيها sac. Après il faut la patience aussi. ان شاء الله تعجبكم الفكره. السلام عليكم على prochaine vidéo.